السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم على خير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. فيديو جديد من ماغازان كونفور اند اليغونس، وكالعاده معكم ياسمين. مرحبا ومية الف مرحبا بالمتتبعات ديالنا فيما كانوا. لا فيديو ديال اليوم سبيسيال عشاق لي ساك. ما شاء الله عندنا اليوم تشكيله جديده، شي حاجه توب، واكيد دائما مع الاثمنه المناسبه والجوده العاليه. اكيد قبل ما نبدا لا فيديو ديالي نعاود نذكر بالنعت ديال الماغازان. حنا كنتواجدوا في جوهره سيدي مومن اون فاس مع جامعه جوهره الدار البيضاء الكبرى. اللي بغى يجي عندنا الطريق المختصره كتبان ليه هي على لوطوغوت. الا جيتو على لوطوغوت طلعه ديال اتاكادا ودعين السبع، طلعه ديال اتاكادا ودعين السبع، كتخليو اتاكادا على يديكم اليسار، والدخله ديال جوهره على اليمين. اون فوا كتدخلوا على الشارع الكبير د جوهره كتلقاو لا بنك اوف افريكا على الفاس اليمين دائما. شوكيه كتدخلوا مع ديك الزنقه نيشان كتلقاو جامع جوهره، حنا راه اون فاس معاه. واللي تلفت ولا شي حاجه اكيد راه دايرين لوكاليزاسيون في جوجل ماب، ودائما راه كنخلي لكم الارقام فين ممكن انكم تواصلوا معنا. واكيد مرحبا بكم، وراه كنديروا التوصيل لجميع المدن المغربيه وكذلك داخل مدينه الدار البيضاء. يعني اللي ما قدرتش انها تجي للمحل راه كنديروا التوصيل سواء في كازا سواء فوق كازا. ونبداو مع الفيديو ديالنا اكيد ومع الجديد. ما شاء الله كاينه تشكيله زوينه، هانتوما شوفوا معايا مازال كاين دي ديزاين اخرين عندنا هنايا، عرفتش كيبانوا لكم، وكاين المهم بزاف ديال لي موديل. اكيد غنقدم لكم كل ديزاين على حده مع الالوان والاثمنه. خليكم معايا. نبدا معكم باول موديل. هاد الديزاين الاكثر من رائع. شوفوا معايا هاد الديزاين الاول مره غادي تشوفوا عندنا في المغازان، متوفر في 3 ديال الالوان. نقدروا نقولوا ميلونج دو كولور. هانتوما بحال هذا كتلقاو غالب عليه لا كولور بيج، ولكن راه داخلين فيه لوينات اخرين بحال الكراميل بحال البلون، وهنا كيبقى لنا لا كولور بيج. الحله ديال الساك هانتوما كتجي هاد الطريقه هنايا، وهنا فيه بوش كبير. ساك زوين بزاف، واكيد البنات راه فيه حتى البوندوليير طويله. باش نجبدها لكم، هانتوما البوندوليير طويله كتكون في اللون اللي غالب في الساك. هنا عندنا البوندوليير في لا كولور بيج، وكيف قلت لكم ابار هاد اللون كاين لوينات اخرين. خليكم معايا اكيد نوريهم لكم. كاين فيها البنات لا كولور بلو اللي كيجي حتى هي داخل فيها البيج والبوردو، والبلو هي اللي كتجي لا في القبطه د اليد لا في البوندوليير الطويله. وكاين فيه لا كولور كراميل، لا كولور كراميل حتى هي كيجي داخل فيها البوردو والبلون. بالنسبه للثمن البنات نورمالمون هذا الساك داير 330 درهم، غادي يبقى لكم 280 درهم. ثمن جد مناسب واكيد كاليتي توب. هذا ديزاين ديال لا مارك بولاروسي ديال هانتوما غتلقاو هنا ديجا مدريد. هادو ديزاينات كيدخلوا ديال لاسبان. وندوزو لديزاين اخر. ندوز معكم البنات لثاني ديزاين في لا كوليكسيون ديالنا اليوم. ديزاين اكثر من رائع، واللي لاول مره غتشوفوه متوفر عندنا في المغازان. كاين دي ديزاين اللي عاودناهم، وكاين دي ديزاين كيف قلت لكم اول مره غادي نجيبوهم. هذا دائما مع الكوليكسيون ديال بولاروسي. شوفوا معايا هنا التفاصيل. الديزاين ديال الساك كيجي خطير البنات. شو ديجا هذا الديزاين هكا تخيسير على طوندونس، وكيجي فيه هنا سلسله الوسط وجوج طريقات في الجناب. واكيد راه دائما كتكون فيهم البوندوليير. وهنا كاين سميطه هكا راه كتجي، يعني بالنسبه في الكتف راه كتجي. شوفوا كنهضر معكم وكنجرب فيه باش نتاكد من المعلومه. شوفوا لي هنا لا كولور بلو، وكاين فيه لا كولور نوار، وكاين لا كولور بيج، بلاتي نشوف هنا. لا هذا ماشي بيج البنات، هذا بلون، لا كولور بلون، وكتجي داخل فيه السنطه في البيج. كتجي فيه شوفوا معايا هاد الديزاين هكا سنيسله كتجي خطيره، ديزاين زوين. شوف بحال زواقه هكا نازله في الساك. وكاين فيه لا كولور روز، و لا كولور كراميل، لا كولور كراميل.
هاد الديزاين البنات حتى هو داير 330 درهم، غادي يبقى لكم 280 درهم كاخر ثمن. وندوزو لان اوتر ديزاين. معكم البنات الثالث ديزاين في التشكيله ديالنا ديال اليوم، ديزاين اكثر من رائع واللي كنعاودو لثاني مره. ما شاء الله الديزاين كنت جبتو في العواشر وكانوا بزاف اللي وصلونا عليه. هاد الموديل ها هو عاود دخل في البيج او في النوار، دخل في جوج الالوان البنات، البيج والنوار. الثمن ديالو غادي يبقى لكم بثمن زوين بزاف بزاف، غيبقى لكم. خليكم معايا اكيد نعطيكم الثمن. دوز معكم البنات الديزاين اخر دائما مع التشكيله ديال لي ساك. شوفوا معايا هاد الديزاين اكثر من رائع، ساك زوين، لا فورم ديالو كاري، ديزاين جديد، وتا القياس ديالو موين، ما كبير ما صغير. وديجا راه فيها البنات هنا السنسله، يعني البوش كبير راه ما تعمرو. وكاين عندنا هنا بوش صغير بالطرطاقه، وكيجي فيه هاد الزواقه هادي. شوف، وفي الالوان راه متوفر فيه بزاف ما شاء الله ديال الالوان. كاين عندنا النوار، وكاين فيه لا كولور فير كانار. شوفوا معايا لا فورم من الجانب من الخلف ديال الساك، الحطه ديال الساك. وكاين فيه لا كولور بلو، شوفوا معايا البنات لا كولور بلو. وكاين لا كولور جون سيترون تا هو متوفر في هاد الديزاين. شنو مازال الالوان اللي باقيين ما وريتكمش، بلاتي نقاد لكم بعدا هاد لو جون باش تشوفوا كيفاش كيجي الديزاين ديالو من القدام. ها نتوما، وكاين فيه لا كولور بلو، لا كولور بلونش، كاين لا كولور دوري. ها نتوما ها لا كولور بلونش. ها نتوما البنات لا كولور دوري، رائع هاد اللون البنات، زوين بزاف ومن الالوان النادره هاد لا سيزون في لي ساك، واللي يعني كيقلبوا عليه الناس ما شاء الله. في العواشر كانوا بزاف اللي كيسولوا على لا كولور دوري. اغلبيه الناس خيطوا جليباتهم بالدوري والبرونز ياكو. اللي خيطات جلابه بالدوري ولا البرونز تكتب لي انا في كومونتير نشوف شحال من وحده. حيت الا كان عقلي فاني ما شاء الله كنتو كتارين في هاد العواشر. شوفوا معايا البنات لا كولور بيج. نشوفوا هنا شنو عندنا في لا كولور هادي، هنا كاتبين لا كولور كاكي بيج فونسي. شوف بالنسبه لهاد الموديل البنات غيبقى لكم 230 درهم، في ثمن زوين البنات هاد الديزاين. وراه فيه البوندولير الطويله هي البلاصه ديالها. وندوزو لديزاين اخر. ندوز معكم البنات لديزاين اخر، بوشيط رائعه. هاد البوشيط راه كنت جبتها لكم في العواشر ديال لا مارك دافيد جونز. شوفوا لي الديزاين توب، هاد الموديل زوين بزاف، يعني من لي ديزاين اللي ما شاء الله كانوا مطلوبين وتقاداو، ودابا ها عاود جبتو لكم. هنا عندنا لا كولور نوار. بالنسبه للحلد هاد الساك ها نتوما كتجي فيها التريطيقه هنايا. خدم بلاتي نشوف سي بون ها هو التحل. هادي كتجي هنا، انا كان كيحسب لي واش كطلع، هي راه كاينه من الفوق. شوف، وهنا كاين بوش بالسنسله كيتسد وسي بون. كتجي هاد اللسان هنا من الفوق. لا فورم ديال الساك موين ماشي كبيره، والبوندولير كتجي فيها السنسله والسميلي كوير. عندنا لا كولور نوار اوني، وعندنا البنات لا كولور بيج بالكراميل. البيج بالكراميل يا سلام لون رائع وراقي، يعني حتى المغياج د اللون عجبني. ندوز معكم لون اخر. هادو كاملين اللي غنوريكم دابا فيهم ميلونج ديال دو كولور. وعندنا الميلونج ديال البيج بالفير كانار. هاد الميلونج حتى هو رائع، يعني شي حاجه لا طوندونس سبيسيال لهاد لا سيزون. وكاين عندنا ميلونج اخر حتى هو كيجي رائع اللي هو النوار بلو روج. شوفوا معايا البنات لا كولور نوار بلو روج. بالنسبه للثمن ديال هذا الساك كيبقى 230 درهم. وندوز معكم الان نوتر ديزاين، خليكم معايا ما تمشيو فين. ندوز معكم البنات لهاد البوشيت. دائما كيقول لي اش كتقولي غير البنات شوفي مشات فمي البنات.
شوفوا معايا هاد البوشيط الاكثر من رائعه، هذه متوفره في النوار. هاد اللوينات ديالها هما هادو اللي محطوطين قدامكم. نعطيكم تفاصيل اكثر على الساك. هانتوما الحله ديالو شو، وكيجي فيه هنا السنسله بوش، وهذه البوندوليير طويله كتكون في نفس لا كولور شو. وهنا عندنا بوش بالسنسله، بلاتي نسدو ليكم. هانتوما شو، وكيجي فيه هنا بوش محلول، وهنا بوش اخر في الخلف بالسنسله. ونوريكم مازال لي زوطخ كولور باش تاخذوا فكره اكثر على الديزاين. كاين فيها البنات لا كولور بيج، كتجي هكا ديغرادي بيج فونسي بالبيج كلير، وكاين فيه البيج فونسي. هنا غنلقاو غالبا انهم دايرين فيه الكاكي، لا كولور كاكي. ديزاين زوين هاد البوشيط، لا فورم ديالها زوينه، وتا الديزاين ديالها مخدوم، فينيسيون زوينه. وكاين فيه لا كولور بلو، وكاين لا كولور بلونش. متوفر هاد الموديل ما شاء الله في 5 ديال الالوان اللي هما يعني لوينات باسبارتو كيف كنقولوا، لوينات اللي كيجيو مع كلشي، البيج، النوار، البلو والكاكي. بالنسبه للثمن هاد الديزاين غيبقى لكم 220 درهم. وندوز معكم لان اوتر ديزاين، خليكم معنا ما تمشيو فيه. ندوز معكم البنات لواحد الديزاين اكثر من رائع. هاد الموديل اللي كتشوفوا قدامي ما شاء الله يعني من لي ديزاين اللي عاودتهم با مال دو فوا، ما مره ما جوج ما ثلاثه، ودائما عليهم اقبال. هاد المره دخلنا بثمن زوين بزاف، نورمالمون راه كنا بعناه ب 230 درهم، هاد المره غيبقى لكم غير 200 درهم. هاد الموديل الاكثر من رائع ديال لا مارك دافيد جونز. شوفوا معايا ديجا سيني دافيد جونز. لا فورم ديالو واعره، الديزاين ديالو مخدوم، كتجي فيها التريسي بحال راكم عارفين يعني لا مارك اللي كتخدم هاد الديزاين هكا. البوندوليير في نفس لا كولور، وفي دو بوش. هاد الساك كيجي سبور كلاس، يعني شي حاجه طوب. واللوينات اللي دخلوا فيه 3 الالوان كلهم لوينات زوينين. كاين لا كولور نوار اللي لون يعني ما كيتناقشوش عليه جوج الناس، يعني النوار عشاقو كثير. شوفوا انا دابا كنصور هنا على اساس زعما ما غاديش يكون صداع، مي ضروري ها موتور دازها طوموبيل فين ما مشيت ضروري خاصكم تسمعوا شويه صداع في لا فيديو، معليش. المهم على الاقل هنا موفر لينا واحد يعني لا لينا لا لي كليون. بالنسبه لي انا كنصور اليز، ما كاينش يعني شي داخل شي خارج. وبالنسبه للناس في المحل كيتقداو على خاطرهم، ما كيتعنكشوش معايا انا ملي كنكون كنصور. شحال من وحده كتبغي تدخل للمحل كتشوف كتصوري كتحبس، كتقول تتسالي، كتخاف تشديها، كتخاف انها تعنكشك. ويعني المحل هو اللي كليون، يعني الكليان هو الاول. اللهم حنا نصوروه بلاصه اخرى باش نخليو الكليان على خاطرهم في المحل، حنا نقدموا لكم هنا لي زارتيكل وجاو تقداو في المحل على خاطركم. وندوز معكم لي زوطخ كولور. شوفوا معايا لا كولور جون موطارد، وكاين الكوراي. كوراي لون رائع وراقي، ولا طوندونس لا لهاد لو جون موطارد لا الكوراي، لوينات ديال هاد لا سيزون. وندوز معكم ان اوتر ديزاين، خليكم معنا. ندوز معكم البنات الديزاين اخر دائما مع الكوليكسيون ديال لي ساك والجديد اكيد. شوفوا لي البنات هاد الساك الاكثر من رائع، واعر بزاف، لا فورم ديالو زوينه. كنت نقاد لكم هنا الكاميرا. شوفوا معايا هذا ديجا دافيد جونز، هادو باري دوبوي 1987 ما شاء الله، يعني ما شاء الله قدام في الدومين. انا كنقول 2008 زعما راني قديمه، هادو قالوا لي ما تعرفيش، ولكن ما شاء الله عليهم يعني عندهم الابداع. شاكاني ديما كنقول لكم هاد الهضره، شاكاني كنقول شنو ممكن يعطيونا شي حاجه احسن من الكوليكسيون د العام الفايت، وما شاء الله دائما كيعطيوك شي حاجه اللي ما كتوقعيهاش. هاد الساك عجبني بزاف البنات، لا فون ديالو. والناس اللي كيسولوا على البوندوليير يعني اللي كتكون عريضه كاينه في هاد الديزاين. شوفوا معايا غير البوندوليير لا فينيسيون كي دايره ساك شي حاجه واو. وهنا عندنا دو بوش بالسنسله، وعندنا هنا بوش صغير حتى هو بالسنسله. ما عنديش الضفار باش نجبد لكم السنسله والو بلاتي. نجرها صافي، نقلبوا حنا على الطريقه السهله، نقلبوش على الطريقه الصعيبه. هاد الموديل البنات نورمالمون الثمن ديالو 250 درهم، غيبقى لكم
220 درهم. وكيف شفتوا ابار لا كولور جون كاين مكتوب عندنا في الغوج، وكلهم راه فيهم البوندوليير البنات. راه ديجا درنا البوندوليير في لو جون باش تاخذوا فكره على الديزاين. هادو كاملين راه فيهم البوندوليير بيان سور، ها البلاصه فين كتعلق. وكاين عندنا لا كولور نوار، وكاين فيه لا كولور بلونش. هنا عندنا لا كولور بلونش، شي حاجه طوب، موديل جد راقي ورائع. وندوز معكم لي زوطخ كولور. ندوز معكم البنات لديزاين اخر، ديزاين اللي هو عشاق وكتار. هذا الموديل ما شاء الله يعني من لي ديزاين حتى هو اللي جبناه با مال دو فوا. سيرتو هذا الفير كانار ما كتبقاش عندي فيه، كيكون الفير كانار هذا الفير رويال ما كتبقاش عندي فيه حبه في المحل. شوفوا معايا الديزاين. ديجا هذا ما محتاجش نوريه لكم، غير هو في الثمن هاد المره حتى هو ناقص شويه في الثمن، غيبقى لكم 220 درهم. وجبت فيه شويه كونتيتي كتيره حيت دائما عندي فيه غابتيغ او ستوك، يعني اي وحده كتعاود تكوموندي كنقول لها ما بقاش، حاولت نجيب فيه بزايد. شوفوا معايا لا كولور جون موطار، ديجا راه كتجي فيه البوندوليير هذه البلاصه، وهنايا القبطه د اليد، وفيه هنا بوش كبير بالسنسله، وبوش هنا بلا سنسله، وبوش هنا بلا سنسله. نحل لكم الصاك هكا باش تشوفوا لافون ديالو كيفاش كتجي من الداخل. شوف صاك ارا متعمري، وديجا فيه هاد لي بوش الصغار لداخل. ابار لا كولور جون كاين عندنا في لا كولور اورانج، حتى هي اللي لا طوندونس هاد لا سيزون. وكاين الكولور فيغ رويال، كاين لا كولور بيج ولا كولور نوار. ها نتوما الالوان ديالو، لا كولور جون، la couleur vert, la couleur beige ou la couleur noire. شوف لوينات زوينين، واللوينات اللي هما دارجين على الموضه، وتا لا فورم ديال الساك زوينه كتمشي سبور كلاس. ندوز معكم دي ديزاين اخرين. لا فيديو ديالنا باقي ما سالاش، باقي كاين ما يتشاف، خليكم معنا اكيد. بالنسبه لهاد البوشيطه البنات راه دخلت فيها الفورمه الكبيره، هذه ديجا راه كنتو شفتوها، يعني ديجا كنت صورتها لكم في الفورمه الصغيره. راه دابا متوفره فيها حتى الفورمه الكبيره وبنفس الثمن 120 درهم. بالنسبه للالوان كاين فيها البيض، كاين فيها النوار، كاين فيها الغوز، كاين فيها الغوج، وكاين فيها الكراميل، نفس الالوان ديال الفورمه الاخرى. هانتوما باش تشوفوا فكره، يعني باش تاخذوا فكره اكثر وتشوفوا البوشيط محلوله. الاخرى كانت الفورمه قد هكا، شوف حتى لهنا العبار. هاد الفورمه راه زايده تقريبا بهاد ليسباس كامل، وتا هي راه فيها جوج هنا ديال السنيسلات وسنسله هنايا. وكيف قلت لكم نفس الثمن 120 درهم، 120 درهم. عجبتني هاد البوشيط ديجا ما شاء الله، راه كان عليها اقبال في الفورمه الاخرى، وتا الفورمه اكيد غادي تعجبكم. ندوزو لديزاين اخر. ندوز معكم البنات لديزاين اخر، ديزاين اكثر من رائع. يعني هاد لا فورم ماشي اول مره كنجيبها لكم، غير هاد المره حاضره معنا بلوينات جداد، لوينات زوينين بزاف. شوفوا لي البنات، لا مارك دافيد جونز دائما مع الابداع. هاد الساك كيجي فيه بوش هنا بالسنسله بالطرطاقه، وكيجي عندنا هنا بوش كبير حتى هو بالسنسله، وهنا بوش صغير البوندوليير طويله فيها الزياده والنقصان. شوف هنا عندنا لا كولور فيغ ياك، وهذا الفيغ. هانتوما الفيغ هاد الالوان ما شاء الله ولاو كيتخلطوا مبقيتش كنعرف شنو نقول لكمش من لون. عندنا هنا لا كولور نوار، وكاين البلو، هنا كاتبين، المهم انا جاني هذا بلو ياك، بلو تقدر تكون فيه واحد اللمسه ديال الفيغ، بحال نقدروا نقولوا بلو توركوا. هذا بلو توركوا، وكاين فيه حتى لا كولور بوردو. هنا لا كولور بوردو. نتمنى يكونوا الالوان باينين لكم، يعني كيف ما هما. كنحاول انني نقرب لكم الصوره اكثر باش تاخذوا فكره على اللون. هذا اللون البوردو. بالنسبه لهاد الديزاين البنات غادي يبقى لكم الثمن زوين، غيبقى لكم 230 درهم، فيه ثمن زوين. وندوزو لديزاين اخر ما بقاش عندنا بزاف، خليكم معنا.
ندوز معكم البنات لهاد الديزاين زوين بزاف وفيه ثمن زوين. هذا كيبقى 180 درهم، متوفر في لا كولور كراميل ومتوفر في الارجونتي ومتوفر في البوردو. هذا غوج فونسي يعني دم الغزال ماشي بوردو البنات. وكاين فيه لا كولور روز، البينك، عشاق البينك كتار تا هما ومتوفر في لا كولور بلو، وعندنا لا كولور بيج. البيج كيف قلت لكم هذا فيه ثمن زوين، كيبقى 180 درهم وفيه ما شاء الله لوينات بزاف. باقي لا كولور نوار ما وريتوش ليكم. ها نتوما البنات لا كولور نوار. شوفوا هاد الديزاين اللي فيه شي كيجيو هاد سميتو هاد لي سانسور في هاد البارتي هكا ديزاين زوين، وكتجي هاد لابارتي هنا كروكو وهنا سامبل. الحطه ديال الصاك هانتوما دايرين لكم هاد اللعيبات باش ما يتحطي ما يتكرفسلك ما حتى شي حاجه. وندوز معكم ديزاين اخر اللي غادي يعجبكم بزاف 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 بزاف، خليكم معايا. شوفوا معايا البنات الصاك اخر ما كاين في الديزاين ديال لي صاك، راكم عارفين يعني هاد الديزاين الطوب يعني شي حاجه اخر ما كاين. كيف قلت لكم واعر بزاف دائما مع لا مارك دافيد جونز ديزاين. واش نبقى نقول لكم، نبقى نقول لكم زوين حتى الصباح. شوفوا الحله الصاك هنا ديجا عندنا سلسله وفيه ابار هاد لا كولور جون. سمحوا لي قصت الكاميرا. عندنا لا كولور روج، شوفوا كنحاول نبعد لكم التليفون باش نعطيكم فكره على الصاك اكثر كيفاش كيجي في الهزه. وكاين عندنا لا كولور، كاين عندنا البنات في لا كولور نوار وكاين الكراميل. كاين عندنا البلون والبيج، لا كولور بلونش. وكاين شوفوا معايا لا كولور بيج حتى هي متوفره. هاد الديزاين البنات غيبقى لكم 230 درهم عوض 270 درهم، الثمن يعني الاخير ديال البيع. شوفوا الديزاين ديال غورميت في الصاك باش تعرفوا راه ديزاين لا طوندونس. جو بونس وريتكم كاع لي ديزاين بلاتي البنات. باقي عندي واحد الديزاين زوين بزاف دخل فيه النوار بوحدو، ما دخلنيش فيه بزاف يعني اصلا ما بقاش عندهم لهنا، بقاو شي جوج ولا ثلاثه بياسات في النوار جبتهم. خليكم معايا اكيد نوريكم الموديل. شوفوا معايا البنات هاد الديزاين الاكثر من رائع، عجبني بزاف هاد الموديل. كيف قلت لكم متوفر في النوار، الحله ديالو على هاد الشكل وديجا راه فيه السلسله لداخل، وفيه اكيد البوندوليه الطويله كتجي هنا في لا كولور نوار. هذا البنات كيبقى 240 درهم. وغيكون هاد الساك اخر ساك نختم فيه لا فيديو ديال اليوم. واكيد مسابقه جديده، شحال ما درت لكم شي مسابقه. المسابقه ديال اليوم فيها قسيمه شراء ديال 100 درهم. اي وحده شافت لا فيديو ما تنساش تخلي كومونتير في الفيديو. ان شاء الله السحب غيكون من لي كومونتير في الفيديو اللي من ورا هذا، وان شاء الله نتعرفوا على سعيده الحظ اللي غتفوز معنا عاوتاني في هذا الفيديو بقسيمه شراء ديال 100 درهم. يعني تقدري تاخدي اللي بغيتي في حدود 100 درهم، او تقدري تاخدي شي حاجه زايده وتخلصي لا ديفيرونس. حظ موفق لكم كاملين، وشكرا لاي وحده كتعطينا من وقتها، اي وحده كتشجعنا، اي وحده كتقدادنا، اي وحده كتخلي لنا جيم او كومونتير او بارطاج مع الصحاب والحباب. خليتكم على خير، ان شاء الله نشوفكم في اقرب وقت. واكيد غنخلي لكم ارقام الهاتف باش اللي بغات شي حاجه دير لنا سكرين وتصيفطها لينا. كيف راكم عارفين يعني راه وليتو كلشي ولا عارف كنديروا توصيل لجميع المدن المغربيه. السلام عليكم.